اللهم أنت ربنا وأنت ولينا ومولانا، أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، فنسألك يا مولانا باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، نسألك بأنك أنت الله اللطيف الحفيظ أن تلطف بأهل مصر الأحرار وتحفظهم وتحقن دماءهم وتكشف غمتهم، ونسألك بأنك أنت القوي أن تقويهم وتربط على قلوبهم، نسألك اللهم بأنك أنت البر الرحيم أن ترحم شهداءهم وتشفي جرحاهم وتؤمن روعاتهم وتبدلهم من الخوف أمنا وعزا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم يا من تعز من تشاء وتذل من تشاء، يا من تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، نسألك باسمك العزيز الحكيم أن تبرم لأرض الكنانة وهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل العدل والصلاح ويذل فيه أهل الظلم والفساد، أنت ولي ذلك والقادر عليه، حسبنا الله على الظالمين، حسبنا الله على الظالمين، حسبنا الله على الظالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.